لا مرة. تدري انت شواربك والبدله مال واحد يعني ضابط كليه عسكريه، والله يعني مو مال واحد مصادق ناس يتنمر. لا هي شلون والله ما دا تنمر. والله دا تتنمر. قرآن ما دا تنمر. دا تنمرين والله. انا ها. والله ما دا تنمر، اصلا شخصيته، شوف شباب خذوا close، شوارب وطول، الله يستر عليه، لابس بدله الوانه صحيحه. اقول لك هسه انت مو بيتك من جامع، هسه قاعد نتنمر على العالم. يا تنمرين حتى علي وصلت. عمي الله يستر عليك، وان شاء الله يا رب اخويا صحة وسلامه ورزق، ما عليك باصحاب السوء. حالاته شوف. ايش عجب يعني بيتك من جام، يعني شنو اللي راح تنمرين ليش عليه؟ استفزتك الكلمة؟ لا طبعا غير تقولي ليش. لا. انت شو خليته يحير؟ شفت؟ اريد اعرف شنو شلوني اللي وياك؟ تنمر عليه. شلوني وياك؟ انت بس قولي لنا عمره هاي. او قفله والله، حتى عمره اقولها. ليه؟ طبعا.